ماجور ماجور، عظم الله اجرك. عظم الله اجرك. يبا ماجور ماجور ابو زيدون، عظم الله اجرك. خير خب ماكو شيء. شنو هاي اللمة اللي هنا؟ شنو هاي اللمة اللي هنا؟ راح يدي. يا هوا هذا يدي. حنش. رحمة الله على روحه، يا راح يروح بيه جناز. راح يروح بيه عباس موسى. هذا التابوت ماله كله. الله يرحمه، ايش قد عمره؟ هنا ريديه. وين ريديه؟ راسه وين راسه؟ راسه ماكو، وين راسه؟ إيه؟ هذا نص منه. لا يابا، رحمة الله على روحه. امتى توفي؟ صار له يومين. لا يابا والله بالتشريح صار له تقابلوا عليه 20 نفر وما قصوا ايده. لا يبا صرت تعرف ادخلتك في الدقيقة. حنش بوس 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 بوس، هذا اللي هنا بوسه بوسه. الله يرحمك يدي، اخذنا وياك يدي. انهم اللاحقون ونحن السابقون. لا لا يدي يدي، يلا طرق. هدوني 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 يدي حنش. يدي قام ينقط دم. شنو كان دعمته؟ اخرب بيتي داعم بالصورة يا ابو. يطق روحك، طق الله عليك. حنش يبا. لا قامت وينك.